عامل ايه؟ والله مش عارف، اشاره في نص الصحراء كده. باشا خد ده والنبي خد. انت طلعتي منين يا حاج؟ يا عم انا ما اعرفش، احنا في نص الصحراء. ايه يا وليه في ايه؟ 5 جنيه. 5 جنيه ايه يا ستي؟ شكرا. 5 جنيه جرب. لا يا اسطى انا مش عارف. الاشاره والست غريبه، يعني انا في مكان مش فاهم. شموا بس لاجل الله ايه بقى شم؟ انا بتخطف ولا ايه يا؟ واشاره ايه اللي 60 دقيقه دي؟ خد حط ياما مش عاوز، شكرا يا يا بس أنا ده يا يوم بلا يا ابني. امك بلا، يا انا ابني. مش يا عارف ابني. اكسر اشاره يا صاحبي. ايه يا وليه انت بتستغبى ولا ايه؟ يا عم مش عارف اشاره فين دي ولا والله في نص يا وليه انت ما تهدفيش يا حبايبي، انا مش عاوز حبايبي يا اسطى. مش يا وليه مش شامل. انا مش عارف دي اديها ايه، اديها على قفاها ولا ايه؟ لا هكسر بخاطرك، ولو نزلت هكسرك. مش عارف دي ايه. اكسر. تسلم يا حاج، تسلم. يا وليه ده انا اصبر يا اسطى، انا هنزل ازفها.